تعال يا العوض. يا زول مالك؟ انت اللي بتتجفل مالك يا زول. انا جاي اقول لك كلام. قول. والله تعرف يا العوض، والله احنا هناك الجوع اللي عندكم ده الصوم عندنا هناك يا زول. والله احنا نحمد الله نمناها لبن تب وما بهمنا شيء ثاني، وواطاتنا نحمد الله مين مقصره معانا تب، بتجيب لنا الفواكه وبتجيب لنا الخضروات. هذول الدكاكن ده الا نمشي نجيب منها بس يا ملح يا سكر. تعرف الفضل؟ فاضل الفاضل. تعرف فضل؟ خلاص جبناها فضل. هذا تقول شنو؟ الضايقه الحاصله دي انا اكثر زول مستفيد منها. كيف يعني؟ سالتني عشان الناس ديل يقللوا من البزار ده شويه. ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين.